السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنديرو فيه درس جديد ديال بروميير اني كوليج لي زونغل اي تريونغل، الزوايا والمثلثات. وغنبداو بلي زونغل وغنحاولوا نذكروا بعدا اشنا هو ان اونغل. ان اونغل هذا مثلا سي ان اونغل. هاد لونغل هذا باش كنعرفوه عنده لو سومي الراس، وعنده هاد لي دومي دغوات هادو نصف مستقيم حيت كيكون محدود من هنا وما محدودش من هنا. هذا من هنا وما محدودش من هنا. باغ اكزومبل الا حطيت مثلا ان اونغل، هاد لونغل هذا عندي باغ اكزومبل هنا ا، هنا او، وهنا بي. كيفاش كتقرا هاد لونغل هادي؟ راه الطريقه ديال القراءه ديالها كتبدل ليك لونغل. الا مثلا قلنا ا او بي، ا او بي، هذه هي اللي كنسميوها لونغل. الا ما درتش هاد لو شابو هذا كيولي مثلث، وغنشوفوه في المثلث. دونك هاد لو شابو كيحدد ليا بعدا لو سومي ديال هاد لونغل هذا هو او. يعني هادي دابا هادي هي القرايه ديال كنقراو هادي لونغل ا او بي هي هادي. الا بدلت مثلا هاد لو نون هذا، درت مثلا حيت ما عندكش الحق تبدل، الا بدلتي الا درت بي او ا، لا باغنون، هادي بحالها بحال هادي. يعني او بي واخا نبدل بي مع ا خص او لو سومي يبقى الوسط. الا بقى هو الوسط ما غاديش تبدل، يعني بي او ا راه بحالها بحال ا او بي. الا درت مثلا او ا بي، لونغل او ا بي، كيولي لو سومي شكون هو؟ كيولي ا هو لو سومي. دونك كتولي هادي هي لونغل. كنهضر على هادي، هاد لونغل دابا هادي او ا بي اولا بي ا او نسميها. المهم داك لو سومي خصو يكون الوسط. هادي ا او بي ولا بي او ا، وهادي ا بي او اولا او بي ا. دونك اول حاجه نعرفوها على لونغل. عاد غنمشيو لي زونغل اللي كنخدمو بهم بزاف. دابا شوفوا معايا هادي، دابا هادو ملي لصقتهم ولات اونغل نيل، يعني ما زيرو دوغري، من عندها زيرو درجه. ملي كنحل هادو كنبدا نحل انا غادي ولات عندي اونغل. هاد لونغل هادي اش كنسميوها؟ اونغل ايغي. باش كنعرفها ايغي؟ محصوره بين صفر، يعني القياس ديالها اكبر من صفر، ولكن ما كيوصلش اونغل دغوا، ما كيوصلش 90 درجه. تقدر مثلا تكون 89 70 60 50، هادو كلهم سو سون دي زونغل ايغي. دونك اول حاجه غنديروها هي اونغل، وكنخدمو بهم بزاف. اونغل ايغي. هاد لونغل ايغي هي اللي كتكون ها القياس ديالها اونتر 0 اي 90 دوغري. هادي اونغل ايغي. كتبقى غادي انت راه كانت ايغي حتى ولات اونغل دغوا، حتى ولات هنا الزاويه قائمه، ولات القياس ديالها 90 درجه. ما باقيش كتسمى اونغل ايغي، كتولي اونغل دغوا، ماشي دغوات، اونغل دغوا. اونغل دغوا زاويه قائمه كتكون هكا، يعني هنا خص تكون 90 درجه. اونغل دغوا دونك القياس ديالها هو 90 دوغري. ملي انا وصلت دابا 90 ياك، كنت هنايا ايغي غادي وصلت 90. ملي وصلت 90 غادي عاوتاني في 90. في 90 هادي عاوتاني كتسمى اونغل اوبتو، يعني فايته 90 وغنشوف فين غادي تحبس. دونك اونغل اوبتو هي هادي. دونك فايته 90 هادي كتكون فيها مثلا 191 160 170 غادا. هانتوما دابا غادي وكنحل حتى كتولي حتى كيتقادو هكا كيوليو مستقيم. هاد لونغل هادي كتولي اونغل بلا، راه كنقولوا لك حنا بالدارجه بلا. كتولي القياس ديالها 180 درجه، يعني من هنا حتى لهنا 180 كتسميها اونغل بلا. اونغل بلا، زاويه مستقيمه بالعربيه. دونك هي هادي، يعني كتكون فيها 180 درجه. دونك هادي اونتر
يعني فايتة 90 اي 180 وما وصلش 180. ملي كتولي 180 180 دوغري كتولي اونغل بلا، بالعربيه زاويه مستقيميه. دابا غنمشيو لي زونغل. ملي كيكون عندنا جوج ديال لي زونغل، جوج ديال الزوايا عندهم سميات اخرين، وحده هادو كلهم راه وحده، اونغل ايغو دروا اوبتي بلا. دابا الا عندي دو زونغل باغ اكزومبل، عندي هاد لونغل هادي وعندي هادي، مثلا عندي ا او بي وهادي غنسميها او سي دي. الا كانت هادي مثلا 45 دوغري وهادي 45 دوغري، دونك عندهم ا او بي ولا نسمي هادي مثلا او سي دي، عندهم لا ميم ميزور، نفس القياس. هنا كنسميوهم دو زونغل ايزوميتريك. Isométrique, deux angles. Isométrique, c'est la somme de s'ils ont la même mesure. Et là, ils ont نفس القياس. Donc, أول حاجة عاوتاني خصنا نعرفوها في les deux angles. Donc, angle. نسميه هنايا angle. Angle isométrique. Donc deux angles isométriques, s'ils ont la même mesure. عندهم نفس القياس. هادو كنسميهم لي زونغل ايزوميتريك. دو زونغل جوج ايزوميتريك. مثلا هنا ا او بي ا او بي ا او بي اي او سي دي. ضروري نديرو هاد الشابو للوسط باش كتعتبر اونغل. او سي دي سون ايزوميتريك. هادو لي زونغل ايزوميتريك. عندنا عاوتاني واحد لو تيب ديال لي زونغل، لي زونغل كومبليمونتير. اشنو هما لي زونغل كومبليمونتير؟ وهو ملي كيكون المجموع ديالهم دو زونغل الا جمعناهم كيعطينا 90 دوغري، الا جمعناهم كيعطيونا اونغل دروا. مثلا الا عندنا وحده فيها 45 واحد بحال دابا هادو الا جمعناهم راه سون دي زونغل نقدروا نسميهم اونغل كومبليمونتير. يقدر مثلا وحده فيها 60 وحده فيها 30، هادو لي زونغل كومبليمونتير لان المجموع ديالهم كيعطينا 90 دوغري. دونك دوزيامون donc deux angles sont هنا خصني ندير deux angles sont نديرها بلون مغاير complémentaires si la somme يعني المجموع la somme de leurs mesures et 90 degrés. المجموع ديالهم كيعطينا 90 degrés. Par exemple, إلا عندنا angle غناخد A au B. Par exemple, la mesure ديالها هي 50. عندي واحد لونغل أخرى CDE 40. هذه فيها 50 دوغري وهذه 40 دوغري. الا جمعناهم بجوج كيعطيونا اونغل دروا 90 درجه. دونك بجوجهم كنسميهم دو زونغل كومبليمونتير. ولا مثلا وحده فيها 60 30، المهم الا جمعناهم كيعطيونا 90. هادو هما لي زونغل اللي كنسميهم دو زونغل كومبليمونتير. وهذا الشيء كله علاش كنقراو دابا؟ حيت غنحتاجوه في لي تريونغل، يعني غينفعنا بزاف الا ضبطنا هذا الشيء في لي تريونغل. يعني هادو سو سون دي ديفينيسيون. اونغل دروا فيها 90، اوبتي محصوره بين 90 و 180، ايغو قل من 90، او بلا 180. دو زونغل سون ايزوميتريك الا عندهم لا ميم ميزور. دو زونغل كومبليمونتير الا كان لا سوم ديال ماشي كل وحده فيهم تكون فيها 90، المجموع ديالهم. حيت علاش كنعاود هذا الشيء؟ لان هادو هما لي زيرور اللي كيديروا لي زيلاف.
ملي كتقول ليه لي زونغل كومبليمونتير كيصحابوش كل وحده خص تكون فيها 90. الا كانت فيها 90 راه كتولي اونغل دغوا. هنا راه كنقولوا دو زونغل ماشي اونغل وحده، دو زونغل لا سوم ديالهم كيعطينا 90 دوغري. دابا لي زونغل الا كان المجموع ديالهم كيساوي 180 يعني بجوجهم كيعطيونا 180 الا جمعناهم. عاوتاني عندهم سميه. علاش؟ هادو وهادو اللي غنقول دابا هما الاكثر استعمالا. الا كان المجموع ديالهم كيعطينا 180 كنسميهم دو زونغل سوبليمونتير يعني المجموع ديالهم كيساوي 180. دونك troisièmement deux angles sont supplémentaires si la somme عاوتاني منساوش لا somme ماشي كل وحده فيهم la somme de leurs mesures est 180 degrés. Par exemple il a عندي هادي مثلا هادو راه دو زونغل دابا ماشي اونغل وحده. ها واحد لونغل ها وحده غنسميو مثلا هنا A O B C. هادو كيفاش كيتسموا؟ هادي نسميها A O B ولا B O A وهادي B O C. دونك المجموع ديالهم كيساوي 180. دونك A O B et B O C sont supplémentaires. هادو هما لي زونغل اللي كنحتاجو بزاف. وكاينه وحدين اخرين غنزيدهم غير باش نعرفوهم. لي زونغل ادجاسون هما دو زونغل. هنا ما كنهضروش على لا ميزور، خص غير يكون عندهم واحد لو كوتي كومان ويكون عندهم لو ميم سومي. غنشوفو باش هادي دابا هاد لي دو زونغل هادو عندهم لو ميم سومي مشتركين في واحد الدار. يعني هادي واحد لونغل هادي واللونغل الاخرى هي هادي. يعني هذا مع مضوبل عندهم مشتركين فيه. وعندهم هنايا نفس الراس لو ميم سومي A O B par exemple هنا C. donc A O C et C O B sont des angles adjacents بحال قلتي متحاديتان ولا متجاورتان بالعربيه. دو زونغل adjacents يعني يكون عندهم لو ميم سومي ويكون عندهم ضلع مشترك. الا شفتوا معايا هنايا دابا غتبداو تكتشفوا مجموعه من الامور. الا شفتوا هنا درت دو زارك جوج الاقواس هنا قوس واحد. علاش؟ حيت الا درت جوج اقواس كتعني باللي بحال قلتي راه متقايسين. بحال دابا هادي وهادي الا درت ملي كندير هكا كنقول باللي لي زونغل سون ايزوميتريك يعني عندهم نفس القياس. دونك اللي بغيتكم تعقلوا عليه من هادشي كامل هما هاد الجوج هادو كومبليمونتير و سوبليمونتير. اما ايزوميتريك راه يقدر يكونوا كومبليمونتير وفي نفس الوقت يكونوا ايزوميتريك. بحال هادو دابا هادو متقايسين ايزوميتريك والمجموع ديالهم كيساوي 90. دونك نقدر نسميهم دو زونغل كومبليمونتير. هادو حتى هما علاش درتها بهاد الطريقه هادي؟ هادو راه نقدر نسميهم دو زونغل ادجاسون. علاش؟ حيت عندهم لو ميم سومي وعندهم واحد لو كوتي كومان هنايا الوسط. هادو هما اللي كنسميهم لي زونغل ادجاسون. دونك نتمنى ان الفيديو يفيدكم. ما تنساوش كما كنقول لكم دائما كليكيو على حمراء الفوق الا كنتي اول مره كتشوفنا. الا عجبك الفيديو بارطاجي مع الاصدقاء ديالكم. واتمنى لكم كامل التوفيق والى فيديو اخر ان شاء الله.